السلام عليكم. في كتير عالم سألوني انه انا بدي اعرف شو الخطوات يلي بقدر احصل عليها على شهادة السواقة البريطانية. من اول شي اذا انا ماني عامل شي، انا واصل على البلد جديد وما عندي فكرة شو بدي ساوي. فبهذا الفيديو حاشرح بسرعة شو الشغلات اللي لازم ساويها حتى احصل على شهادة السواقة الكاملة بريطانيا لسواقة السيارة. هلا عندي أنا ثلاث شغلات أساسيات لازم ساويهم حتى أحصل على شهادة السواقة. أول شي إني أجيب هي الشهادة اللي شايفينها قدامكم يلي هي اسمها البروفيشنال درايفنج لايسنس، أو شهادة السواقة المؤقتة يلي هي بتخولني إني أقدر أحجز لفحص النظري، وأقدر أحجز لفحص العملي، وكمان إني أقدر أعمل تدريب للسواقة العملية. فهي أول وحدة هي ال أو البروفيشنال لايسنس. تاني شي عندي فحص ثيوري اللي هو فحص نظري، وتالت شي عندي البراكتيكال تيست او هو فحص العملي للسواقه. اذا بنجح بالفحصين فانا بصير معي شهاده السواقه. خلينا نبلش اول وحده. فالشهاده السواقه هي ال انا بقدر اقدم عليها عن طريق فورم من البوست اوفيس، او فيني اقدم عليها عن طريق الاونلاين. عندي فيديو انا بالقناة بيشرح كيف بعبي الفورم يلي هو انا بقدر جيبه من البوست اوفيس، وشو الشغلات اللي لازم ضمنها فيه، وشو الشغلات اللي لازم اكتبها، وشارح كل شي بالتفصيل كيف بعبي الفورم. طبعا الشهادة بتاكل تقريبا بحدود، يعني خلينا نقول 4 أسابيع لتجي حاليا. قبل كانت أطول شوي بعد كورونا، هلأ عم بخف الوقت أكتر شوي. بس صار معي هاي الشهادة، أنا قدمت عليه حسب الفيديو الموجود بالقناة كيف أنا بقدر أقدم وعبي الفورم، وبعته كل شي تمام. إجت هاي الشهادة. مجرد إجت الشهادة هي وصارت معك، صار أنت فيك تقدم النظري، وكمان فيك تاخد تدريب للعملي. يعني مش ضروري أنا أنجح بالنظري لا اتدرب، فيني اتدرب على العملي وانا عم بدرس او عم اقدم النظري. هلا فحص النظري بعد ما تجيني بصير بقدر انا احجز فحص النظري من موقع الحكومة. طبعا لحتى اجهز حالي لهذا الفحص في كتير موارد اني اقدر استخدمها. اهمها يلي هو تابع للدي في اس اي، او يلي هي اختصارا ل درايفنج دي في اس اي، سو درايفنج فيكل ستاندرد ايجنسي، يلي هي الهيئة المسؤولة عن تنظيم اجراءات السير. مشان ما كتر كتير عليكم وطول، ففحص النظري هو عبارة عن 3 أجزاء. الجزء الأساسي أو هن جزئين أساسيات في الأسئلة وفي الفيديو الهازارد. خلينا نحكي وحدة وحدة. الأسئلة هدول حيجيني 50 سؤال، هو إن عبارة عن حالات معينة، مش ضروري يكون إشارات مثل ما انكم شايفين عندي. بيكون في سؤال، ممكن السؤال يجي معه صورة ممكن لا، وبيجيني 4 خيارات. الخيارات ممكن صور أو ممكن كتابة، على الأرجح يعني أكتر شي بيجي كتابة، منهم حيجيكم من هدول الشغلات. فهن عبارة عن 50 سؤال. عندي 47 سؤال يلي هو مثل ما شايفين شفهي، وعندي 3 أسئلة بيجوا مع فيديو بشغله وبيجيني 3 أسئلة عليه عن الحالة الموجودة بالفيديو. طبعا ما صعب أبدا، هو إذا الواحد قدر يفهم القوانين بشكل منيح فبيكون فحص النظري كتير سهل. طبعا بنقدمه بالإنجليزي حصرا باسكتلندا وإنجلترا، فينا نقدمه بالعربي بإيرلندا بس بده يكون عنوان سكننا إيرلندا. المهم هدول 47 زائد ال3 اللي بيجوا بهذا السؤال هن 50 سؤال. انت لازم تجيب 43 حتى تنجح بالقسم الأول. القسم الثاني هو بسموه فيديوهات الهازارد. رح يجيك 14 فيديو، وانت كل شي عليك انه انت عم تتفرج على الفيديو، بس حسيت انه في شي قدام حيسبب خطر يخليك انه انت تغير سرعتك او تغير اتجاه سيارتك، فبتكبس بالفارة على الشاشة، بس مو بشكل كبير، يعني بكبس كبسة يفضل او كبستين مشان اتأكد انه انا سجلت التفاعل تبعي مع الفيديو. طبعا الفيديو اذا كبست فيه كتير حاخد علامة صفر. انا كل ما قدرت اكشف الخطر على بكير كل ما باخد علامة اكبر، هي من 5 للفيديو. لازم جيب 44 من 75 حتى اقدر انجح، اقل من هيك
حاسقط كل فيديو عليه 5 علامات. واحد من الفيديوهات حيكون فيه 2 هازارد، 2 خطر، بدون ما اعرف انا اي واحد، ما حيخبروني، فبدي ضل مركز بكل الفيديو. انا كل ما طلع فيديو بدي ضل مركز فيه حتى اقدر اكشف كل الاخطار. فمثلا مثال، هي السيارة اللي قدامي هون في فان واقف على اليسار. هلا الحالة اللي كانت هذا الفيديو انه الفان كان ماشي عطى غماز وبلش يصف، فانا من هون فورا بدي بلش اعطيه كبسه تنتين مشان اقول له اوكي انا شايف الفان عم يسكر، فمعناته عم يصف، معناتها السياره اللي قدامي حلقها تهدي وانا يمكن اضطر اني هدي وراها. فيعني هيك شغلات. مثلا يمكن انت ماشي تشوف سياره او موتور طلع من هذا المفر، فانت كمان لازم تكبس مشان تقول له اوكي هذا خطر، انا يمكن اضطر هدي لانه هو يمكن ما يوقف. يعني هيك شغلات. طبعا وقت حنحضر نحن للنظري موجود ب مجموعة التحضير حيكون في الأسئلة، وموجود كمان فيديوهات للتمرين. فأخذت أنا 43 بالأسئلة وأخذت 44 بالفيديو، فأنا بنجح بالنظري. بأي جزء من الاثنين سقطت فبسقط بالفحص كامل. يعني أنا ممكن أنجح بالنظري أسقط بالفيديو، ممكن أنجح بالفيديو أسقط بالأسئلة. فاثنين بيرسبوا بعض، لازم أنجح بالاثنين لأقطع فحص النظري. تمام. هلا بنرجع ل بعد ما انا طلعت ال او البروفيشنال لايسنس، عملت النظري، رحت هلا بدي اتدرب مشان اكون جاهز اني اقدم فحص العملي. طبعا ضروري كتير انه انا اخذ تدريب مع مدرب معتمد. طبعا المدرب المعتمد بيكون معه شهادة يلي هي بتخليك تقدر انت تعرف انه هذا الزلمة او المرأة شهادتهم يعني حقيقية، يلي هي هيك شكلها بيكون خضرة. تمام. طبعا هذا سعر الهولدر بس اللي بنحط فيه الشهادة، هيك شكلها هي. طبعا في البنك بيكون لمدرب هو لساته تحت التدريب، يعني هو لسه مش صاير مدرب كامل، لساته تحت التدريب ليصير مدرب. المدرب الكامل حتشوف هاي الإشارة عنده بالسيارة، بيكون هذا مدرب كامل، فأنت هيك تعرف إنه هذا مدرب. المدرب حيساعدك إنه أنت تفهم قوانين السير بشكل عملي على الطريق، وتعرف الأولويات، وتعرف أنت حدود السرعة، تعرف كمان شو الأخطاء اللي ممكن بترسبك والأخطاء يلي ما بترسبك. فحص العملي تمام. هلا انا في شغله هون بالنظري، انت الاسئله معك 50 دقيقه لتخلصهم. الاسئله معي 50 دقيقه لخلصهم، ولكن الفيديو الفيديوهات يلي هن تبعت الهازارد هدول بقدر انا اخذ وقتي فيهم، لانه انت مش متحكم بالوقت. يعني الوقت هو وقت الفيديو، فانت ما تستعجل بالهازارد. يعني ال 50 دقيقه اللي معك هن فقط للاسئله. تمام. فمعك الوقت كله لتخلص الهازارد هدول، معك كتير وقت. تمام. بنرجع لموضوع المدرب. مثل ما فرجيتكم شهادته خضراء بيكون كامل، الشهادة الزهرية بيكون لساته مبتدئ. طبعا مش عيب اتدرب مع حدا لساته عم يتدرب، لانه لحتى يوصل للشهادة الزهرية بيكون عنده كتير فحوصة انه يزبطها، وعنده كتير دروس لازم ياخدها بالاجباري حتى يقدر يبلش شغل. تمام. فحص العملي هو عبارة عن 40 دقيقة. بيطلع معي اكزامينر جنبي، وإذا أنت حبيت ممكن تطالع مدربك معك بالسيارة، بيقعد هو ورا، ما بيتدخل بالفحص نهائيا. 40 دقيقة حيكونوا مقسمين بالشكل التالي: 20 دقيقة من الفحص حيروحوا سواقة اعتمادية على الذات، أو مثل ما بيقولوا independent driving. بتكون يا أما على الخريطة على التومتوم، يا أما بيكون عن طريق فولو ذا ساينز. يعني بيقول لك الحق لي مثلا الاشارات على سيتي سنتر، فانت بدك تروح تمشي، وكل ما شفت اشاره سيتي سنتر بدك تكون ماشي باتجاهها. طبعا كل 5 طلاب بيروحوا على الفحص، واحد منهم بيروح فولو ذا ساينز الحق لي الاشارات، والاربعه البقيه حيطلعوا على الخريطه يمشوا على السات ناف. الفحص كله 40 دقيقه، بس السواقه الفعليه حتكون تقريبا شي 30 دقيقه. السواقة مثل ما قلنا بتتضمن 20 دقيقة يلي هي السواقة الاعتمادية، والباقي حيكون اني انا الحق الاكزامينر شو بيقول لي: روح يمين، روح يسار، صف، امشي، اطلع الدوار مخرج تاني، بهالقصص هي. عنا كمان مناورة رجوع الى الخلف لازم نفذها. نحن بالاجمال عنا 4 حيعلمنا اياهم المدرب، وانا بالفحص حساوي فقط وحدة منهم حسب شو بيطلب مني الاكزامينر.
فنحن ورايحين على الفحص ما بنعرف اي وحده، لازم نكون متدربين على الكل. وجوا الفحص بينقي هو وحده حسب هو شو بيكون وجهه نظره الاكزامينر، وبيطلب مني اني ساويها. طبعا هن في عندي الاربعه، عندي تنتين جوا الباركينج العادي اللي مثل بقازده او شيء. فاول وحده بتكون دخول، يعني صف سيارتي دخول، وتاني وحده بتكون صف سيارتي بالباركينج رجوع الى الخلف، والتنتين التانيات هن على الطريق الرئيسي. فوحده منهم يلي هي بيقولوا لها pull up on the right and reverse، فصف على اليمين وارجع لي مسافة سيارتين. او ممكن يطلب مني البارallel باركينج اللي هي بدي يوقف انا جنب سيارة وارجع ريفيرز وصف جنب رصيف. وفي مناورة أخيرة يلي هي اسمها emergency stop، يلي هي اختيارية بالنسبة للإكزامينر، فإذا حب هو يساويها بيطلبها مني، ما حب فما بيطلبها. فأنواع الأخطاء يلي بالفحص ما عندي علامات، ولكن عندي minor fault يلي هو خطأ عادي، أو يسموه driving fault كمان. عندي ال serious يلي هو خطأ جدي، وعندي dangerous يلي هو خطأ خطير. طبعا المانيورز او الدرايفنج فولت العاديات مسموح اني ساوي 15، اذا عملت 16 بسقط. الخطأ صغير مثال عنه انه مثلا قال لي تين ليفت، فاجيت انا اعطيت الغماز وبعدين شيكت المرايا. هذا الشيء ما بيصير، لانه انا لازم شيك المرايا اعرف مين في جنبي بعدين بعطي الغماز. فهذا خطأ ما بيرسب، ولكنه يعتبر خطأ صغير. طبعا الخطأ الصغير اذا تكرر نفسه 3 مرات بيتحول لسيريس. يعني انا اذا كل مرة بيقول لي لف يمين او يسار بعطي غماز قبل المرايا، فحكي لي اوكي عندك مشكلة انت بهذا الموضوع، روح تدرب لسه وظبط الاوردر يلي هو الترتيب يلي هو مرايا قبل الغماز. المثال الثاني عن السيريوس فولت. السيريوس فولت هو خطأ جدي ولكن ما أثر على الآخرين بالطريق. مثلا قال لي على الدوار روح خلينا نقول رايت ثيرد اكزيت، اطلع يمين مخرج ثالث. فانا لو اروح يمين على الدوار لازم اكون بالمسرب اليمين اجباري، فانا اجيت اخترت المسرب اليسار ولفيت حوالي الدوار من اليسار. فهذا سيريس، لو كان ما في حدا بالدوار انا بدي ارسب على هذا الشيء لانه ما بصير ساوي. ف الدينجرس فولت او الخطر او خلينا نقول الخطأ الخطير هو انه مثلا خلينا نقول نستعمل نفس الحالة، انا اخذت اليسار لاروح يمين، وقت اجيت عم لف فاجيت ضيعت مثلا اللي وراي وكان رح مثلا يضرب فيني، او يعني اثرت على الاخرين، خليت حدا يوقف او يضرب بريك، او كنت قريب من سيارة معينة، فهذا دينجرس حيرسبني كمان. فممنوع اعمل لا سيريس ولا دينجرس. مثال تاني عن الدينجرس، مثلا انا جاي على اخر الطريق في عندي جيف واي اللي هو الخط اللي بيشرح لي انه انا لازم اعطي الاولوية للشارع الرئيسي. قمت انا ما اعطيت اولوية وطلعت قدام السيارات، واضطر الاكزامينر يوقفني عن طريق الدول كنترول او الدعسات الاضافيه اللي عنده. فهذا يعتبر كمان ATA Examiner Took Action، يعتبر dangerous، فكمان برسب، ممنوع اعمل ولا واحد منهم. فانا بنصحكم تاخذوا تدريب كافي قبل ما تروحوا على الفحص السواقه، وانت بتحس حالك قبل ما تروح على الفحص اذا انت جاهز او لا. يعني طول ما انت عم تسوق مع المدرب تبعك ومش عم تعمل اخطاء معناتها انت جاهز. طول ما المدرب عم يتدخل يقول لك لا هي هيك بتصير، لا هي مش هيك بتصير، هون انت كنت كذا هون، فمعناته انت مش جاهز. وهي بس ننجح بالعملي بنكون خلصنا. واذا عنواني على ال هو نفسه عنواني الحالي، فبياخدوا مني ال يلي هي اللي شرحنا عنها هاي، وبيبعت لي الفول درايفنج لايسنس اللي هي بيجي لونها زهري.